مالك ماشي مكشر ليه؟ داس علشان خاطرك مات وكسر شوكة الموت بإيديه بعد ما أمن الأموات. مالك ماشي مكشر ليه؟ داس علشان خاطرك مات وكسر شوكة الموت بإيديه بعد ما أمن الأموات. أصله اتألم مات علشانك أب حنين رب قدير قبل وسلم وخد مكانك على الصليب كان حبه كبير. أصله اتألم مات علشانك أب حنين رب قدير قبل وسلم وخد مكانك على الصليب كان حبه كبير. لازم تفرح أصل بموته خلك خدت حياة أبدية وفتح لينا أبواب ملكوته بعد قيامة ونصراوية. عبر عن فرحك بيسوع وارسم ضحكة في وش الناس واهتف يلا بصوت مسموع ده يسوع قام وعلى الموت